السلام عليكم، صباح الخير، واش راكم؟ ça va؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا bien. هذا ال message راح نوجهو les chauffeurs تاع ال semi في الجزائر، خاصة شوفور تاع ال semi الكل، نقل الشوفور تاع ال lourd، ماش ما يكونش فرق، الشوفور تاع ال lourd في الجزائر خاصة، que ce soit 10 tonnes، 15 طون، 2 طون 5، و les chauffeurs اللي يديروا في les réseaux sociaux عامة. هذا الفيديو les chauffeurs تاع ال lourd في الجزائر كامل، و les chauffeurs تاع اللي يديروا les vidéos في les réseaux sociaux خاصة. حنايا، انايا نحكي لكم، انا الهدف تاعي من les réseaux sociaux وكي علاش دخلت les réseaux sociaux، باش نعرف على المهنة هذه، باش نعرف على جمال الجزائر، القارة، البلد، القارة، نعرف عليها من شرقها لغربها لشمالها لجنوبها. كاين اللي ما كانش يفرق بين الجنوب الشرقي والجنوب الغربي، ما كانش يعرف جانت وين جايه، ما كانش يعرف تمنراست وين جايه، ما كانش يعرف اليزي وين جايه، ما كانش كان يعرف ادرار وين جايه، ما كانش كان يعرف برج باجي مختار وين جايه، ولا يعرفها. ماشي انا، ماشي زعما بسبتي، انا سبب من اسباب اللي ولا يعرفوا الناس الجزائر والخيرات اللي في الجزائر، في الطبيعة ولا في الجبال ولا في الصحراء ولا في الوديان. وثاني باش نغير وجهة النظر اللي كانت الناس تحسبها على les chauffeurs routiers في الجزائر، انهم فيهم وفيهم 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 وفيهم. انا علاش قلت لكم نغير وجهة النظر؟ parce que ولات الناس تشوفني، تبعث لي، تقول لي هذه المهنة مليحة وهذه المهنة صعيبة au même temps، وربي يكون معاكم، parce que انا ن publier كلش، مليحة والعيانه، ن publier حاجة مليحه، ن publier حاجة عيانه. والناس ثاني ولات تعرف الجزائر، وكاين بزاف اللي يحبوا هذه المهنه، ولا كي يتبعوني يحبوا هذه المهنه، que ce soit رجال ولا انسى. ومن هذا المنبر نحيي تلك المراة اللي انا ما نعرفها شخصيا، شفتها غير في التيك توك، هذيك اللي راهي تسوق في نيوميروك في بجايه، حييها ونقول لها يعطيك الصحة وبارك الله فيك. وما كان حتى واحد راح يجي يقول لي طاطاطي وطاطاطا. هذه المهنة يخدموها الناس كامل، الرجال والنساء، ما تكونش حكر على الرجال وما تكونش حكر على النساء. ما تقول له لا انت تقدر، لا تقول لا انت تقدري. اللي حاب يخدم يتفضل، مرحبا به. علاش قلت لكم هذا ال message هذيك الناس تاع les chauffeurs اللي دير في les réseaux sociaux؟ parce que علاش نقول لكم، راني نشوفهم بزاف خارجين على المحتوى الحقيقي تاع المهنة هذه، وهي انه نعرفوا بالمهنه هذه ونعرفوا بالبلادنا. هما هذو الناس واش ولاو يديروا؟ انا راني نشوفهم مؤخرا ويبعثوا لي الناس les vidéos، يكلاشيو في بعضهم، يكلاشيو في بعضهم. هذا يقول له احنا هما شواكر الطريق، هذا يقول له احنا هما ما كاش، احنا هما السياقين les meilleurs الشوافره في الجزائر. ما نسميش الولايات وما نسميش الاسم، مش ما حد ما يقوليش انت كذا وانت كذا، كل واحد يعرف روحه. كيفاش انت تجي تقول له انا هو ومانيش نكلاشي، هذا message توعيه ماهوش clash، هذا message باش نوعي. انا ماذا بيا كامل الشوافره اللي راهم في les réseaux sociaux يودوا وجهه الحسنة والوجهه الحقيقية تاع هذه الخدمه، المنظر الحقيقي تاعنا، ماذا بيا يبارطاجيوها. انا كي تروح تكلاشي لي الولاية الفلانية ولا تكلاشي لي الشوفور الفلاني ولا تهضر لي على البلاد الفلانية ولا تهضر لي على هذه، هذاك ماهوش محتوى، هذاك يسموه سب وشتم وقذف. المحتوى انك دير حاجة مليحة ايجابية باش الناس تعرف هذه المهنة وباش الناس ما توليش تحقرنا. هذوك نتايا كي دير لي فيديو تسب وتشتم في الناس، الناس كي تشوفنا تقول لك ها انتوما والله حق واش راهم يقولوا. non، الهدف من les réseaux sociaux انك تعرف بالمهنه، تعرف ببلادك، parce que حنايا كي دير في les réseaux sociaux هاو يشوفك العالم كامل. انت كي يشوفك واحد من بلد واحد اخر تتسبوا ما بيناتكم وتشتموا ما بيناتكم، يقول لك c'est pas vrai، هذو مهابل، كيف عايشين في بلاد واحد، واحد يسب واحد وما يخدموا كيف كيف. انت كي تجي تقول له حنايا les meilleurs chauffeurs، وهذاك يقول له ما كاش اللي يعرف transport كيما حنا، وهذاك يقول له حنا اللي خلقنا الروده، حنا ما درنا والو، كاميو وما عندناش كيما الناس. انت كي تروح تسب لي الاخر، حنا ما اخترعنا والو وما درنا والو. انت كي تجي تقول له حنا les meilleurs وحنا هذه وحنا هذه، واش من الفايدة انك كي تسب شوفور كيما انت ولا تسب ولايه؟ واش وراو المحتوى هنايا؟ المحتوى انك تقدم، توري للناس كيفاش ينساق الكاميو، كيفاش تبدل ال roue. انا كانت الناس ما تعرفش كيف، والله غير جالي كاين ناس جا قال لي انا والله ما كنت على بالي باللي الكاميو فيه 10 تاع les gorgeaux. ولا كاين اللي ولا قال لي ما على باليش الكاميو باللي يمشي بالريح. تعرفوا الناس ولا تعرف هذه المهنة من عندي انا، ماشي انا زعما نقول لك انا هو، انا ثاني اخطئ واصيب. وثاني كاين ناس تسب وتشتم، كاينه حاجة يسموها العفو عند المقدرة. كي تقدر تضرب واحد وتعفو عليه عندك اجر، ماشي كي تقدر تضرب واحد تضربه، ولا كي تقدر تسب واحد تسبه. لا لا، الهدف الحقيقي من مواقع التواصل الاجتماعي انه نعرفوا بالمهنه هذه، المخاطر تاعها، المحاسن تاعها، الايجابيات تاعها، السلبيات تاعها، المعاناة تاعها، والحلاوه تاعها. فيها كلش هذه المهنة، فيها المليح فيها العيان، كما اي المهن في الجزائر وفي العالم. احنايا normalement نديرو نكونوا وجهه، احنا نمدو منظر، نمدو وجه احسن، نمدو حاله مليحة للناس باش الناس تغير الوجهة تاعها والمنظر تاعها اللي كانت تشوفوا على les routiers في الجزائر. زعما انت كي تقول كاين ناس تقول لك les routiers تاع les routiers فيهم، les routiers فيهم، les routiers فيهم. انا كاين بزاف ناس بعثت لي غيرت الكلام تاعها كي ولات تشوف les vidéos تاعي و les stories تاعي. بالمناسبة ثاني كاين نحيي عبد الجبار. عبد الجبار عنده محتوى نظيف ومحتوى نقي. عبد الجبار تاع مقرا ولا تمثيل، عبد الجبار عنده محتوى نظيف وعنده محتوى نقي، ونحييه ونشجعه من هذا الفيديو. وما نحتاج حتى واحد يجي يرجع لي، parce que انا مانيش نكلاشي، انا راني نوعي في les routiers باش يعرفوا واش كاين، وماذا بيا تبارطاجيو كاع هذا الفيديو. انا الهدف تاعي انه في les réseaux sociaux نديروا المنظر الجميل، الوجهة الجميله، الشيء جميل على les routiers في الجزائر، المعاناة تاعها، الحقره تاعها، المشاكل تاعها، المحاسن تاعها. انت كي تبدا تكلاشي لي في الولايات تقول احنا شواكر transport، احنا شواكر طريق، وحنا les meilleurs طريق. حنا نقابة سائقين ما عندناش، نقابة نقل البضائع وما كاش. وانت واش راك تحوس؟ حنا نحوسوا الحاجة الايجابية ماهوش الحاجة السلبية. لذلك ما خلينا من ما تعاير وتسب، خلينا كاع وكل واحد يقدر يعاير ويسب. وثاني كاينه حاجه، انت كي تروح لانجلترا ولا تروح النيجر ولا موريتانيا تجي تقول لهم هنا يوصلوا غير الرجال، اي شوفور يوصل لفما، اي شوفور، هذيك المراة تاع نوميلوج تبعثها نوميلوج لانجلترا تروح، اي شوفور يروح. ما تجي تقول له حنايا يوصلوا غير الرجالة لهنا، non، حنايا يوصلوا الناس كامل لهنا. سما معناتها اي شوفور يقدر يروح. انا نخدم في هذه المؤسسة، يبعثني لموريتانيا نروح، يبعثني لانجلترا نروح، نخدم غير في الجزائر، نخدم غير في الجزائر. ما كاش هنا يوصلوا غير رجال وغير رجال اللي يقدروا لهذه المهنة. كاع اي شوفور يروح لانجلترا، يروح برج باجي مختار، ويروح تيمياوين، ويروح تين ويروح لتينيري، ويروح لتينزروت، ويروح هناك الكل. ما عندوش خدمة فما ما يروحش. هذا هو الهدف الحقيقي من les réseaux sociaux، انه نمدوا الوجهة الحسنة اللي على les routiers في الجزائر. كي تروح تسب صاحبك وتشتم صاحبك وتعاير صاحبك، ما كاش منها هذه. ما تسبش صاحبك، غلط معاه انصحه، ما تعرفوش وجه له message في الفيديوهات، قال يا اخي الفلان راك غلط. ماشي هذا هو الهدف من مواقع التواصل الاجتماعي. حنا نعرفوا بالمهنه وباش ما تكونش حكرا على الناس كامل وما يحقروناش الناس كامل، parce que انت كي تروح تسب يقولوا هذو الكل يسبوا، كي تروح تعاير يقولوا هذو الكل مش مربيين. لا لا، كاين احنا فينا الحجاج، فينا كاين ناس اللي عندها دبلومات كبار، كاين ناس اللي قارية قاري مليح، les ingénieurs، كاين اللي عنده دكتوراه يعشق في المهنة هذه ولا يخدمها. ماشي كاع الناس جاهلين، ماشي كاع الناس قاريين. لذلك ما كلاه زيدوا تكلاشيو الناس وتعايروا الناس وتسبوا الناس. احنا كامل رانا نشوفوا les routiers في الجزائر، احنا اسمنا سائق الشاحنات في الجزائر، ما كاش ولاية فلانيه ولا البلدية الفلانيه، احنا كامل سائق الشاحنات في الجزائر. وبارك الله فيكم، وبارطاجيو الفيديو هذا باش يوصل للناس هذوك. وقلت لكم مانيش نكلاشي وانما راني نوعي، مانيش نكلاشي وانما راني نوعي باش كي يشوفوا الفيديو هذا يولوا يقادروا بعضهم، يولوا يحترموا بعضهم. هذا هو الهدف الحقيقي من مواقع التواصل الاجتماعي. احنا ما راناش نسبوا هنا، احنا مربين ولاد فاميليا، احنا ننصحوا الناس، نوعوا الناس، نوروا الناس، نعلموا الناس، نرشد الناس، نور لهم كلش باش يعرفوا الخدمة هذه في الجزائر. وبارك الله فيكم. وعلى بالي باللي لو كان نكمل بالهضره ما نكمل. بارك الله فيكم، وربي يحفظ جميع مستعملي الطريق في الجزائر.